مرحبا بكم إلى التفاصيل. أنهى مكتب وزارة الزراعة في الإقليم الأوسط الدراسات لإعداد خريطة عن جغرافية الأرض في الإقليم ونظام المعلومات. وأوضحها خبير إدارة التربية والمياه في المكتب المهندس محرت آب يوهنس في الاجتماع الذي عقد يوم 28 من يونيو في قاعة إدارة الإقليم الأوسط. إن إعداد جغرافية نظام المعلومات والخريطة يهدف إلى التعرف بدقة على انتشار مؤسسات الخدمات الاجتماعية وتقييم الإنتاجية وإعداد الخطط، مشيرا إلى القيام بدراسات لترشيد استخدام الموارد في الإقليم، وقد تم من خلالها التعرف جيدا على انتشار الخدمات الاجتماعية. وأشار إلى أن الدراسات مكنت من تقييم استخدام الأراضي مقارنة بإنتاجها والتعرف على نتائج تنمية الثروة الحيوانية والمراعي والأعلاف الزراعية والأراضي المنماة أعلى وأسفل السدود، موضحا عن تشجير 39% من الأراضي الواجب تشجيرها في الإقليم الأوسط. وقال مسؤول وحدة تنمية ووقاية النباتات في الإقليم الأوسط السيد أسرات حيلي إن الدراسة التي شارك فيها جميع خبراء الزراعة لإعداد جغرافية نظام المعلومات والخريطة جرت في كافة القرى، مشيدا بتعاون المؤسسات الحكومية والإدارات. وذكر المهندس يوهنس تخستو والسيدة رهوة رزاني أن هذا العمل يدفع للتطور، وأن التقرير المقدم أوضح تنفيذ العمل والجهود التي بذلت. وأوضح حاكم الإقليم الأوسط السيد كحساي كبرهوت في الكلمة التي ألقاها في ختام الاجتماع أن نظام المعلومات والخريطة مهم لتنفيذ البرامج حسب الخطط الموضوعة والتعرف على المهام المتبقية، وسيدفع هذا البرنامج لإنجاز الأعمال بالمستوى المأمول والدفع بعملية التشجير لإكمالها عام 2020 حسب الخطة الموضوعة. خرجت مدرسة أسمرة الفنية يوم 29 من يونيو 390 طالبا بعد دراسة لسنتين في ميكانيكا السيارات والبناء والتخطيط والمسح الإلكتروني والكهرباء والحدادة والخراطة والنجارة. وهنأ مدير المدرسة الأستاذ علفومر أيا في المناسبة الخريجين، وقال إن الدراسة التي تلقوها تساهم في بناء البلاد، داعيا إلى العمل بتفان وإخلاص لخدمة الشعب والوطن. وأكد ممثل الخريجون عن اكتسابهم المعرفة المهنية التي تمكنهم من المساهمة في متطلبات البلاد. وقال مسؤول التأهيل الفني والمهني في وزارة التعليم السيد تسفاي سيوم في مراسم التخريج إن مدرسة أسمر الفنية خدمت لنصف قرن لتأهيل وتدريب الشباب، مشيدا بالجهود التي تقوم بها لتجهيز الشباب للعمل. وكانت مدرسة ماي حبال الفنية قد خرجت يوم 27 من يونيو 201 طالبا في مجالات الإلكترونيات والكهرباء والمسح والتخطيط والبناء والحدادة والنجارة والمجاري. وقال مدير المدرسة السيد وهاب محمد إن الدراسة التي تلقاها الطلاب لعامين تحملهم مسؤولية العمل المتفاني للتنمية وإعمار البلاد. وأوضح مسؤول التعليم الفني والمهني في وزارة التعليم السيد تسفاي سيوم أن الحكومة تعمل بالتركيز لتنمية القدرات البشرية لبناء اقتصاد قوي. وذكر ممثل الخريجين أنهم سيضاعفون العمل لتطوير قدراتهم والتفاني لتطوير وازدهار البلاد. أوضح خبير تربية الأبقار في مديرية مندفرة السيد تولدي زمكئيل عن النتائج الجيدة لجهود عملية مربي الأبقار لرفع إنتاج الألبان من خلال تنمية العلف الزراعي. وقال إن الجمعية تقوم بزراعة العلف في مساحة أكثر من 14 هكتارا في منطقة عدي، مؤكدا تعاون إدارة الإقليم في تمهيد الأراضي الزراعية وتوفير المعدات اللازمة للعمل. وذكر القس يعقوب كيداني والشاب محرة آب كحساي والسيدة حداس هيلي مريم أن حصول أبقارهم على العلف الزراعي زاد من إنتاجها، داعين لتوسيع الأراضي الزراعية المخصصة لزراعة العلف. وتوجد في الإقليم الجنوبي مساحة حوالي 41 هكتارا في مناطق ترائمني وشاخة ودبسرات وعدي عدة لزراعة الأعلاف، تابعة للجمعيات التعاونية في مديريات دباروة ومندفرة والدخالة.
أفاد الاجتماع التقييمي لأنشطة التعليم في مديرية أقردات أن الجهود تبذل لزيادة المؤسسات التعليمية تماشيا مع ارتفاع عدد الطلاب. وقال مسؤول التعليم في إقليم القاشبرك السيد محمد علي إبراهيم في الاجتماع الذي شارك فيه مدراء الضواحي ولجان الآباء ومسؤولو مكتب وزارة التعليم في الإقليم أن ضيق الفصول الدراسية في مديرية أقردات ناتج عن ارتفاع عدد الطلاب، مشيرا إلى وجود برنامج لبناء فصول إضافية وصيانة المدارس. وأوضح مدير مديرية أقردات السيد أوريلو جاكومينو أن زيادة انتشار المدارس من أولويات إدارته التي ستساهم بدورها في جهود تحقيق الانتشار الموازي لارتفاع عدد الطلاب. ودعت مسؤولة التعليم الأساسي في مكتب وزارة التعليم بإقليم القاشبركة السيدة نجاة إبراهيم أن سكان منطقة ولد برق قد تجمعت في الموقع التي تتواجد فيه المدرسة وحل مشكلة مياه مدرسة علي باناي. وأكد مسؤول التعليم في مديرية قردات الأستاذ عبد الله عمر كرام على ارتفاع كفاءة التعليم إلى جانب ارتفاع عدد الطلاب. تبرع الإريتريون المقيمون في مدينة سنسات الأمريكية ومدينتي الرياض والدمام بالمملكة العربية السعودية بمبلغ 5000 دولار و30 ألف نقفة لتنمية صندوق أسر الشهداء. وأوضحت وزارة العمل والرعاية الاجتماعية أن جمعية الإريتريين المعروفة باسم جمعية أمانة الشهداء في سنسات الأمريكية تبرعت ب5000 دولار، والسيد فصوم تولد متهن وزوجته صقة تخلآب المقيمان في الرياض ب20 ألف نقفة، والسيدة فرويني حقوس من مدينة الدمام ب10 آلاف نقفة. وأكد المواطنون أن مساعدة أسر الشهداء واجب وطني، وقد قرروا المساهمة حسب الاستطاعة. وعلى الصعيد العالمي قتلت قوات الأمن التركية شخصا واحدا وجرحت 7 آخرين عندما أطلقت نيران أسلحتها على مجموعة من المحتجين الأكراد كانوا يحتجون على بناء مركز أمني تابع لقوات الدرك التركية في منطقة تقطنها أغلبية كردية بالجنوب الشرقي من البلاد. ووقعت الحادثة في قرية كايساك في منطقة ليس بإقليم ديار بكر حسب بعض المصادر، حسب ما ذكرت وكالة رويترز للأنباء. ولم يتضح بعد لماذا كان المحتجون يعارضون بناء مركز أمني للدرك التركي. من جهة ثانية شنت الحكومة التركية هجوما على شبكات التواصل الاجتماعي مثل تويتر وفيسبوك، قائلة إنها استخدمت كأداة لنشر الفوضى والاضطراب خلال المظاهرات التي شهدتها تركيا في الآونة الأخيرة. وقال وزير النقل والاتصالات التركي بينالي ليلترن: نعم للإنترنت لكن لا وألف لا لسوء استخدامه بحيث يتحول إلى أداة للجريمة والعنف والفوضى والاضطراب. وطالب وزير الاتصالات من شبكات التواصل الاجتماعي التعاون مع الحكومة في ظل التحقيقات التي تجريها بشأن أعمال العنف التي شابت الاضطرابات التي شهدتها تركيا في الآونة الأخيرة والتي كادت تعصف بحزب العدالة والتنمية الحاكم في تركيا. في إطار تحقيق بشأن مزاعم فساد مالي في بنك الفاتيكان، اعتقلت السلطات الإيطالية الأسقف البارز نوزيدو ساكرانو الذي يعمل بالإدارة المالية في الفاتيكان، كما اعتقلت 2 آخرين، أحدهما جوفاني ماريا زيتو وهو عنصر بجهاز الخدمة السرية، والآخر جوفاني كارنيزو وهو سمسار مالي. ويشتبه في أن الثلاثة حاولوا نقل 26 مليون دولار على نحو غير مشروع من سويسرا إلى إيطاليا. وتجري الشرطة الإيطالية تحقيقات بشأن سكرانو للاشتباه به في عدة قضايا من بينها إعادة تزوير شيكات وصفت بأنها تبرعات للكنيسة عبر بنك الفاتيكان. وكان البابا فرانسيس قد أمر بفتح تحقيق داخلي
غير مسبوق في شؤون البنك، وذلك في ضوء فضائح تفجرت في الآونة الأخيرة. ففي وقت سابق من الشهر الجاري عين البابا رجل دين للإشراف على إدارة البنك التي شابتها مزاعم بغسيل الأموال. ويوصف بنك الفاتيكان واسمه الرسمي مؤسسة أعمال الدين بأنه أحد أكثر بنوك العالم سرية، وتبلغ أصول البنك 5.4 مليار دولار يورو، ويعمل به 14. قالت الشرطة العراقية ومسعفون إن سلسلة تفجيرات قرب مخبر وفي جنازة وداخل سيارة ضابط شرطة كبير وفي ساحة لكرة القدم أسفرت عن سقوط ما لا يقل عن 22 شخصا في أنحاء متفرقة في العراق يوم أمس الجمعة. وتزايد العنف في العراق منذ بداية العام، وحصد أرواح ما يزيد على 1000 شخص في مايو أيار وحده، وهو أعلى عدد للقتلى في شهر واحد منذ إراقة الدماء الطائفية في الفترة بين عامي 2006 و2007. وأسفر انفجاران متزامنان وقعا في مساحة محلية لكرة القدم عن مقتل 5 لاعبين في حي ميدان الذي يبعد حوالي 30 كيلومترا جنوب شرق بغداد. وأسفرت قنبلة زرعت على الطريق بالقرب من مخبز في قرب العاصمة عن سقوط 3 قتلى. وقتل ضابط حين انفجرت قنبلة في سيارته، في حين انفجرت قنبلة ثانية بعد 5 دقائق بعدما تجمعت الشرطة والمارة حول حطام السيارة في مدينة الرمادي الواقعة بمحافظة الأنبار، معقل السنة والمتاخمة للحدود السورية. قالت ويني مانديلا الزوجة السابقة لنيلسون مانديلا يوم أمس الجمعة إن صحة بطل مكافحة الفصل العنصري مانديلا تتحسن باضطراد، واستحوذت الحالة الصحية المتردية لأول رئيس أسود لجنوب أفريقيا ورمز المصالحة العنصرية الذي نال إعجاب واهتمام العالم منذ أن نقل الزعيم البالغ من العمر 94 عاما إلى المستشفى بسبب التهاب متكرر في الرئة منذ حوالي 3 أسابيع. وفي وقت سابق هذا الأسبوع قالت الحكومة إن حالة مانديلا الواهنة أصبحت حرجة، لكن رئيس جنوب أفريقيا جاكوب زوما قال أمس الخميس إن حالته تتحسن. وقالت ويني زوجة مانديلا السابقة للصحفيين خارج منزله القديم في منطقة سويتو في جوهانسبرغ أن هناك تحسنا كبيرا، لكنها أضافت أنه لا يزال في حالة حرجة. وأشاد أوباما من على طائرة الرئاسة الأمريكية وهو في طريقه إلى جوهانسبرغ قادما من السنغال بمانديلا للطريقة التي أخرج بها البلاد من الفصل العنصري بعد سنوات من الكفاح. ومن المقرر أن يزور أوباما جزيرة روبن حيث أمضى مانديلا هناك 18 عاما من بين 27 عاما قضاها في سجون نظام الفصل العنصري. أعطى زعماء الاتحاد الأوروبي صربيا يوم أمس الجمعة الضوء الأخضر لبدء مفاوضات ابتداء من يناير للانضمام إلى الاتحاد تتويجا لتحول كبير في صورة يوغوسلافيا السابقة منذ حروب التسعينات. ويكافئ هذا القرار بلغراد على اتفاق عقدته في أبريل لتحسين العلاقات مع إقليم كوسوفو الذي انفصل عنها في حرب عصابات دارت بين عام 1998 و 1990. ووافق زعماء الاتحاد الأوروبي أيضا على بدء مفاوضات مع كوسوفو تتعلق بما يعرف باسم اتفاق التعاون الذي يشمل العلاقات التجارية والاقتصادية والسياسية، وهو خطوة على الطريق نحو عضوية الاتحاد الأوروبي في النهاية. ووافق الزعماء على أن تبدأ المحادثات مع صربيا قبل يناير 2014. وأشاد هرمان فان رومبوي رئيس المجلس الأوروبي في مؤتمر صحفي أن القرارات التي تتعلق بصربيا وكوسوفو تأتي بينما تستعد كرواتيا للانضمام إلى الاتحاد الأوروبي يوم الاثنين.